بسم الله بسم الله بسم الله. شت شت. شوف هاي تلعب معايا ما شاء الله ما شاء الله. هاي اللي كيماها هذه سلالة الدمان خروفة، الله يبارك ما شاء الله. هام في كرشها زوج واحد اخرين، زوج ولادها ما شاء الله ما شاء الله. هاي بنتها صغيرة كفاية تلعب معايا. ايا ما شاء الله. ها وليدها هذا الله يبارك ما شاء الله. وهذه سلالة، وهذه هنا سلالة سردية خروفها ثانيك، وإن شاء الله في كرشها زوج الله يبارك ما شاء الله. هذه راهي تخايل شوية، جبتها جديدة مازال ما وفتش، الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. واوليدي الحل، أيا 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 هنا، أيا أيا. هاوليك خروف.